الكل يعلم أن الحوت ابتلع سيدنا يونس، والذي ذكر 4 مرات في القرآن الكريم. الصغير والكبير، القاسي والداني، يظنون أن الحكمة في القصة الاستثنائية والتي لم يخبرنا القرآن قط أنها تكررت مع نبي آخر أو عبد صالح، يظنون أن الحكمة في أن الحوت لفظ سيدنا يونس من بطنه، وأن هذه الانفراجة من رب السماء على عبده يونس جاءت ليس لأنه من المصلين أو المستغفرين أو المتصدقين. أخرجه ربك من ظلمات بطن الحوت لأنه كان مسبحا، فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. نعم، ابتلاع الحوت لسيدنا يونس وبقاؤه في بطن الحوت لمدة لا يعلمها إلا هو، ثم خروجه من بطن الحوت، جزء من الحكمة، جزء من الحكمة التي أراد الله لنا أن نتعلمها من قصة ذنون، لكنها ليست الدرس الوحيد الداعي للتفكر والاعتبار والتأسي وشد العزيمة والصبر وتثبيت الفؤاد. نعم، هنا حكمة أخرى ودرس آخر بليغ في قصة يونس بن متى مع قومه في قرية نينوى في الموصل شمال العراق. لماذا ابتلع الحوت سيدنا يونس؟ لماذا ابتلع الحوت سيدنا يونس عليه السلام من الأساس؟ سيدنا يونس كسائر الأنبياء العظام بدأ بالدعوة إلى توحيد الله ومجاهدة عبدة الأصنام ومحاربة الأوضاع الفاسدة، إلا إن قومه كالعادة المتعصبين الذين كانوا يقلدون أجدادهم الأوائل رفضوا الاستجابة لدعوته. كان يعظهم عليه السلام بقلب حزين مليء بالمحبة والإشفاق عليهم، لكنهم كانوا يواجهونه بالمغالطة والسفسطة والعناد. هذا قليل منهم، قليل آمنوا به وبرسالته. كان من هذا القليل واحد يسمى بالعابد والثاني يسمى بالعالم. وبعد فترة طويلة ومحاولات لا تنتهي لهداية قومه، أحس منهم الكفر ودعا عليهم استجابة لنصيحة الرجل العابد. بالفعل دعا عليهم واستجاب له رب، ونزل الوحي عليه يحدد له وقت نزول العذاب على قومه بعد 3 أيام إن لم يؤمنوا ويتوبوا. وعندما اقترب الموعد خرج يونس يائسا من قومه، يائس منهم، فغضب الواحد القهار منه عليه السلام. اليأس مهما تعددت أسبابه أو مبرراته فهو يأس من رحمة الله. درس بليغ. خرج من بين قومه قبل حلول العذاب فأسماه الله الآبق، إذ أبق إلى الفلك المشحون، والآبق هو العبد الهارب. اعتبره رب الكون سيدنا يونس هاربا يائسا من رحمته. كان على سيدنا يونس أن يسلم لأمر الله، فليس لنبي أن يترك بلده وقريته ويخرج أو يهاجر دون إذن من الله. لذلك نهى الله رسوله صلى الله عليه وسلم أن يكون كصاحب الحوت في قلة صبره. قال تعالى: فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت. خرج يونس مع الرجل العابد من مدينته وهو غاضب على قومه، ووصل لساحل البحر وشاهد سفينة عند الساحل فيها ركاب، فطلب منهم أن يصعد ويسافر معهم. وافقوا، صعد وترك قومه، ترك قومه لمصيرهم الذي ظنه معلوما. خد بالك، ترك قومه لمصيره الذي ظنه محتوما. بينما كانت السفينة في وسط البحر فإذا بحوت ضخم وقف أمام السفينة فاتحا فمه يطلب الطعام. ما عرفوش يهربوا منه، لم يجد الركاب سبيلا إلا أن يلقوا أحدهم إلى الحوت حتى يبتعد عنهم. طب يرموا مين؟ أي واحد؟ لجأوا إلى الاقتراع لتعيين الشخص الذي يرمى، وعندما اقترعوا خرج اسم يونس. فاضطرب يونس عليه السلام واضطرب أهل السفينة لأنهم كانوا يعرفونه عبدا صالحا. أعادوا الاقتراع 3 مرات، فكانت النتيجة في ال3 مرات يونس. سبحان الله، أمسكوا به وقذفوه في فم الحوت. وذلك قوله تعالى: فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم، أي بلعه الحوت وهو مستحق للملامة
لأنه خرج من قومه وتركهم قبل نزول العذاب بفترة من الزمن ولم يبق معهم عسى أن يهتدوا. طاف به الحوت البحار كلها، وأوحى الله إليه ألا يهلك يونس عليه السلام، لا يأكل لحمه ولا ينهش عظمه، وأحاطت به ظلمات ثلاث: ظلمة البحر وظلمة الحوت وظلمة الليل. ولبث في بطنه مدة الله أعلم به. في بطن الحوت سمع يونس عليه السلام تسبيح أهل البحر، كل أهل البحر بيسبح، الدنيا كلها بتسبح، فجلس يسبح مثلهم ويتضرع إلى الله أن يفرج كربه، فألهمه ربه الكلمات التي تبدد الظلمات وتزيل الكربات. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. استوعب يونس الحكمة وحلت عليه التربية الإلهية، فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. ثم كانت الاستجابة، فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. لفظه الحوت وخرج من بطنه هزيلا ضعيفا، فنبذناه بالعراء وهو سقيم، وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. أنبت الله عليه شجرة القرع لتحميه من الشمس، ورعاه بفضله وحكمته. لم تنتهي الحكمة أو الدروس هنا. بعد أن ترك يونس عليه السلام قومه وهو غضبان، ظهرت لقومه دلائل تبين لهم قرب موعد الغضب الإلهي، فخافوا من غضب الله وعادوا إلى رشدهم. يونس ما يعرفش، خافوا وعادوا لرشدهم، والتجأوا إلى الرجل العالم العابد. راح مع سيدنا يونس، العالم بقي في قومه. لجأوا إلى الرجل العالم الذي آمن بيونس ولم يخرج معه كما خرج العابد، وبقي بين قومه، واتخذوا العالم قائدا لهم. قال لهم الرجل العالم: ارجعوا أرجوكم بالله عليك، العلم علم ذي الخضر اللي كان أعلى من سيدنا موسى. قال لهم الرجل العالم: اخرجوا إلى الصحراء وفرقوا بين المرأة وطفلها، بين الحيوانات وأطفالها، وادعوا الله بتضرع وإخلاص. فعل. الكبير والصغير، المريض والعاجز، كلهم خرجوا وأخذوا يدعوا الله ويبكون وينتحبون بأعلى الأصوات، داعينه سبحانه وتعالى أن يتقبل توبتهم ويغفر ذنوبهم وتقصيرهم. فحصل، تقبل الله، استجاب الله دعاءهم وأزاح عنهم العذاب وأنزله على الجبال. وهكذا نجا قوم يونس التائبون المؤمنون بألطاف الله. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس، لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. لا تستعجل، لا تستعجل الدرس ليونس ولنا جميعا، لا تستعجل. ما بين غفلة عين وانتباهاتها يغير الله من حال إلى حال. هكذا فعل سيدنا محمد عندما جاءه ملك الجبال في الطائف بعد أن آذاه أهلها أيما أذية. جاءه ملك الجبال وقال له: أمرني، أطبق عليهم الأخشبين. فصبر عليه السلام ولم ييأس من رحمة الله وقدرته، وقال: بل أرجو أن يخرج الله عز وجل من أصلابهم من يعبده وحده لا يشرك به شيئا. يونس عليه السلام بعد أن انتهى الجزء الأول من الدرس الرباني ونجاه الله، عاد لقومه، عاد ليرى ماذا فعل بهم العذاب الأليم، فرآهم مؤمنين يعبدون الله عز وجل ويوحدون بعدما كانوا يعبدون الأصنام. آمنوا فبعث الله لهم يونس من جديد، بعثه إليهم مرة أخرى من بطن الحوت، وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون، فآمنوا فمتعناهم إلى حين. إنه الصبر يا سادة، إنه الصبر يا سادة على أقدار الله وعدم اليأس من رحمته، والتي قد تأتي مع الرمق الأخير من صبر العبد. المهم ألا نيأس، هكذا أمرنا وهكذا يجب أن نخشع ونركع ونطيع. ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. صدق الله العظيم. الله غالب.